جبت لي بصل؟ على جا بصل عطاك الهاشمي. بلاص. معليش ان شاء الله يحبسوه، ان شاء الله ان شاء الله. علاه يحبسوه؟ لا لا ما حبسوهش، قال لك يحبسوه يعاودوا يولوا ينحوا هذيك تاع الماك. Normalement ما يهضروهاش. شحال راهي دير؟ 22000. سمعوا 22000 للكيلو. قالوها لي ولا غير قالوها لي؟ قال لك 22000 الكيلو صح؟ الله يبارك. صح صح. شفت؟ معليش غدوه نشرو، معليش غدوه شو خلي درك نديرهم. يكفي. مريضة. هاي مريضة. خمم عليها. ربي يخليهم لي. خمم عليها. راهي مريضة. وانا شكون يخمم عليا؟ قال لك ما تعجنش، كاين الخبز وكاين وين جبت الخمير. ما تعجنش. مريضة. مريضة يما. يا بابا جبتي الحبة دايرة قد راسي. يا بابا دول الحبات نكرههم كي يكونوا كبار. كون جبتي حبات صغار معليش. ما جيت. سكتوا عليا. وما لقيتش دوك خبطك. يوم ما لقيتش البصل 27 موس ممنوع في ال live. سمحوا لي راني نقي في البصل دقيقة، سمحوا لي. انا نبغي البصل، نبغي البصل معليش. شوية نديرها هنا وشوية نديرها في الخلطة. شوية نتاع البصل هنايا، شوية البصل في الخلطة. اسمعوا الدجاجة تاعي. قق قق قق. انا نكره البصل هذا، نكره نكره. معليش شوية تاع بصل هنا وشوية لهي في الخلطة. سما بيضت. درك نشوف الا دايرت لي البيض صح. قال لي بابا جبت لك البيض، علاش تروحي تنحي لها البيض؟ حنا نروحو نقرعجو برك الا جبت البيض. مرة ندي السلة تاعي، ندي السلة تاعي ونروح نجيب البيض. مرة ندي سلتي ونجيب البيض. هذه normal درت فيها غير البصل. دقيقة ما نحبش نرحي direct هنا، نحب نرحي في الطبسي. دقيقة نحب هكذا، نحب هكذا وعاد ندير في الماء. واش قلتوا لي؟ قلبي ضرني حبه بصل نص نص. واش رايحة طيبي؟ راهي تقول لك ارواحي دي البيضة. بصل غالي يخبطوا به كروكات. Oui oui حبي oui. ديري نواظر. Oui oui حنونه oui. يا يما عورت. oui حنونه لازم. دخت كيفاش يا فاطمة، يا فاطمة الزوج. سمحوا لي ما يليقوش، ما يليقوش. واعرين هادو النواظر، واعرين. خنحير فيهم يديروهم. قتلوني. قالي ما تعكيش على جدة. قالي ما تعكيش على جدة. تخيلوني بعد شحال من سنة ندير لكم ال live هكذا، ندير لكم ال live هكذا. هاد الجلاوط ما نحبهمش، هاد الجلاوط خاطيني. نانا فاطمة الله يعطيك الربح، طيبة نتاع العراس. اشو يبين الاشوار. كاين batteur spécial تاع البصل، batteur spécial تاع البصل عندي اختي، انا نحب نعيي روحي، عندي باش ندير البصل ونبغي نعيي روحي. يقول لك بسكرفاج حلو تاع زمان. يا ربي اسمح لي، ربي دقيقة دقيقة بالك وتضحكوا. يا ربي اسمح لي، يا ربي اصبروا. وراه الفلتر تاعي. يقول لك تاع زمان. تاع زمان. واش قالت لي هذه صليحه؟ روحي ما تهبلينيش صليحه، راسي راه يوجع وطيبت اليوم غير شوية شربه وزيتون. صليحه ما تهبلينيش. علاه سامي يبعث لي؟ واش حب سامي؟ ما فهمتش. راكم صباح سامي سامي، واش بغى سامي؟ واش بغى؟ حصل في الفريك ولا حصل في الشوربة ولا فاش حصل؟ سامي خرج. واش بغى سامي يدير؟ واش بغى سامي يدير؟ فاش حصل سامي؟ واش راكي ترابي في البصل اختي؟ يطلع معاك سامي راه يطيب. يا ولو كانت حاجة وانا وسامي على بالكم كاش نهار نرابي يدي. هذا كاع مع الاخر دارت لي غير شوي، معليش درت شوية ثوم. البصل كامل نحيتيه؟ لا لا ما رحيتوش، راني ها شوفي نكره نرحي هادو. شوفي واش رحيت. لا هذا ما نحبوش اختي، جايب لي هذوك بيها ما نحبش. شوفي قسمت روحي normal، هادو انا ما نحبش نرحيهم اختي. رابيت الكبيرة مالا واش درت؟ رابيت الكبيرة راح نزيد ندير البصله في وسمو، نزيد تهبلونيش. هيا سكتوا عليا، هيا سكتوا عليا، هيا خلاص، هيا خلاص، هيا سكتوا عليا، هيا سكتوا عليا، هيا خلاص، هيا خلاص، هاني درتها. ها اي اسكو خلاص، اي خلاص، اي نزوجك لخويا الفرنسا تعجبيني البصله في الستيام، في الستاش حبيها واش تنحى منها، هذا ما كان اختي في الستاش. هم قاعدين لي البصله هذه قسمتها على النص، قعدت لي هذه نديرها، هذه قعدت لي نديرها درتها كامل اختي. هذه نحيتها من هاي، ماشي البصله الكبيرة هاي، واش نحيت منها صافي النص رابيتو، فهمتي؟ وهذه درتها باش نديرها للخلطه تاع اللحم، للحشو، هذه الخلطة تاع الحشو. ولا مدي روحك، ماشي انا اللي نخسر، ما توريليش. وديري لاصوص تاعك بيضة، ماشي تروحي ديريها حمراء. هيا طبقي، هاي توسوست نزيد شوية نتاع الملح، دقيقة. اسكتي هاي، اسكتي هاي، هاي اسكتي، هاي اسكتي، والله العظيم اسكتي عليا. غلي الروز ساهل حبي، ثم يغلى الروز، الروز اختي ثم يغلى. الا راكي تهضري على الروز ثم يغلى. ذاك الرند هيا اسكتي، هيا اسكتي، هيا اسكتي، هيا اسكتي، هيا خلاص، هيا طبقي خرجي، هيا انا عندي الرند، هيا اسكتي. ديروا الماء سخون. انا في قسنطينه ما نديروش، حنا في قسنطينه كاين صح اللي ما يديروش الرنده. خيدي راهي شامخة ما قدرتش نقرا لي راحت ال commentaire تاعها خلاص. شحال نحبك، je t'aime حبي، je t'aime je t'aime je t'aime. قال لك ما ديريش الماء بزاف باش برك يطيب لك الدجاج ديالك، يا لكن الطاجين اصلا ما يرفدش الماء بزاف، هذا الطاجين اللي يقلى ومن بعد ندير شوية تاع الماء، خليه شوية خلاص نقليه شوية، ندير الروز تاعي يغلي، الروز تاعي كسارن كاع داروهم يا ناس، يا ناس الكسارن كاع داروهم. ندير شوية روز يغلي، voilà. بالدموع كنت نحبك، نحيتي لي الغمة. شكرا يا روحي، شكرا. نجيب شوية روز تاعي يغلي. عادي راهي الربعه بالتمتم يغلي. ندير شوية روز تاعي يغلي كيما كي تشوفي سيداتي، راهم الوسمو تاعي كاع شاعلين. راهم كاع شاعلين. الرند للحوم، الرند للحوم. واش قالت لك هذه؟ واش راهم يهضروا؟ لفعوش السعادة، ديري داتشي، نحي الرند، ما نحيش خليه للدجاج معليش. واش درتي؟ كي راني نشوف درت اصلا غير زوج ورقات. احنا الجاري لازم بالرند، كبري للزوج. ما نديرش انا الرند بزاف، ما نحبوش، نحب الرند غير في السباغيطي والعجاجن، فهمتوا؟ انا الرند كي راني دايرة الدجاج برك، راني دايرة دجاج درت زوج ورقات وخلاص. ديري ورقة واحدة تاع الرند ما تكثريش، عندك الحق. déjà الزوجة ديك نحيها، عندك الحق. ايوا ما نحبش بزاف الرند. ولكن معليش درت الدجاج normal، راني دايرة الدجاج. وين تسكني؟ ما شاء الله، صحة فطورك، صحة فطورك، الله يسلمك. اي ورقة تاع الرند بزاف بزاف، ورقة بزاف تكفي تكفي. شوفوا الرند مليح في العجاجن، سباغيتي، مقارون، هادو صوالح هذوك تاع زعما la sauce الحمراء هذيك، ديري الرند، ديري زعيتره زعيتره، فهمتوا؟ على بيها نحي الخمار. علاه نحي الخمار اختي؟ مليح نلم شعري ونطم شعري يشبه الضب. صح صح، بصح كي عدت دايرة شوية دجاج معليش normal، شوية دجاج normal. صح فطورك، الله يسلمك. راح الحال راح الحال اختي، انا كملت كلشي، بقى لي غير نكرط، ما عنديش حتى باش نكرط الوسمو، ما عنديش والله ما عندي، بصح ولكن ندبر كاش عفسه نخدم بيها وخلاص. ما عنديش، ما شريتش ونسيت، وخصتني وقلت نشريها وما شريتهاش، والله ما شريتها يا اختي، قلت نشري ما شريتش، قلت نشري ولكن ما شريتش. هذا مكان، هذا مكان. نجيب شوية نتاع الروز تاعي، عطاتني جاية. مخبيه شوية تاع الرز لكن ما لقيتهاش. معليش ماشي بزاف الرز، غير شوية برك وخلاص. مفعوش، جبت هذه النوعية تاع الرز مفعوش. ديري انا نتبو طابست شوية دخت، اقسم بالله شو على هذه la tension واقيل هكذا هبط شوية دخت. يفطر على روحك شيخ. شو دخلني انا؟ افطر. انا ما كان غير شوية نتاع رز، ديروها مليحة اي والله. الفعوش دجاج ديري له اكليل الجبل، ولي والله عندي اكليل الجبل، عندي اكليل الجبل. عم بالكم ما عنديش بزاف النار، تما ندير هنايا يواسي وخلاص، ما عنديش النار بزاف. دقيقة. يا حوجي وراها البريك، يا حوجي. السلامة للعروسة. هذا وين نطي؟ هذا وين نطي العروسة؟ عييتي؟ واش درتي باش عييتي؟ واش راكم تهطهطوا؟ واش راكم تهطهطوا وحدكم؟ واش راكم تهطهطوا وحدكم؟ oui صح، اليوم راني درت شقلاله لروحي، شريت من 80,000 المرقازه، يا مدولي recette شابه نطيب بها المرقاز. ديري la sauce شابه، الله الله، والثوم، la sauce حمراء. طيبي شحال من حاجة بالمرقاز، ديري purée بالمرقاز، ديري la purée بالمرقاز. اصبروا نرفد الزوبيه اللي راهي عليا، ما نحبش نكثر الزوابي هذو عليا، نتقلق انا، نتقلق surtout اللي عندهم الضيق في الكوزينة. انا عندي الضيق في الكوزينة، الضيق ما نحبش الضيق. لازم واش ندير؟ نيطوالي موراه، واش ندير؟ الله غالب، الله غالب. منين اختي؟ منين اختي؟ اليوم وحده يجي هايل، بركي بلا هضره، كملي فطورك. والله غير راني نكمل في فطوري اختي، راهي 4:30، عندك الحق يا اختي، c'est bon، راهي 4:30، هذيك هي، ça y est ما بقاتش هضره، ما بقاتش هضره، ما بقاتش هضره. واش به الزنجبيل مرحي؟ عطي لها recette directe. وشو الزنجبيل مرحي نتيا؟ عطي لها la recette directe اختي، directe عطيها لها directe directe. يا العبرة يا بنت العزوقة يا العوامة، في باب البحر، السيادة في بحر الحب غرقة. يا يما على ديك البطاطا، يما على ديك البطاطا، ما عجبتنيش، ما عجبتنيش هذيك، ما عجبتنيش البطاطا، ما عجبتنيش. ما عجبتنيش. عايشه وحدها، مانيش عايشه وحدي اختي، شحال من مرة قلت لك مانيش عايشه وحدي، والله ماني عايشه وحدي، عايشه مع دارنا. دوكي واش حديري؟ راح ندير هذيك الحشوه، حنا نقي الحية تاعي، نجيكم انا باش ما نبينش الموس، باش الموس ما نبينوش، فهمتوا؟ راح نقي هذه الحالة. ندير شوية تاع الدولمه، كاين اللي يقلوها الدولمه، كيديروا يقلوها، فهمتوا؟ انا ما نحبش نقليها، نديرها وما تنفتحليش وما طيحش، والحشو تاعها ما يطيحش، اقسم بالله ما يصرى لها والو، والله ما يصرى لها حتى شي كيما يقولوا، حتى شي ما يصرى لها يا اختي. طبقي عليا، طبقي، عطيت لك كل شيء وانا نقليها باه تجي بنينه. هي صح تجي بنينه، صح تقدري بالخلطه تاعك وتجي بنينه normal، ثقيلة بزاف، انا ما نحبش نقليها. حنا ثاني رانا نديرو في الدولمه، انا ما نبغيش نقليها، ما نكذبش عليكم، والله ما نبغي نقليها انا، القليان non. انا درت دولمه، شوفي حنا ندو زوج، ندير بالحساب، ندير زوج زوج زوج، فهمتوا؟ زوج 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 زوج، ولا حبه هاك حبه هاك، زوج حبه بطاطا، زوج حبه بطاطا. ماهوش يبان الموس، ماهوش يبان، ما راهش يبان الموس. يا ودي كي هدرت، كي هدرت. ننسى روحي، سمحولي ننسى روحي. شكرا اللي راهم يشوفوا، ولكن ننسى روحي سمحولي. ننسى روحي. يا روحي بعديني، روحي بعديني، روحي بعديني. استغفر الله يا ربي. يبانش الموس هكذا. صحة فطورك، الله يسلمك، صحة فطوركم. قلت لكم ما عنديش باش نخرمطها ولا كيف يقولوا، نخرمطها، ما عنديش باش نخرمط، نديرها بالموس وخلاص ونحافظ كيفاش نديرها، ما عنديش باش نخرمط الدولمه، ما عنديش. ديري فلفل. راكو تضحكوا عليا. طبقي ياي، نص راح في التقليد ونص نخرطها ولا تجبد لي الله الله. بالمغرف نفسدها. ما كاش واش ندير لك، ما كاش ما كاش. شوفي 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 شوفي، كاع دايرين قد هاك، ما كاش. طبقي عليا، هيا سكتي عليا، سكتي عليا. ريحة الطياب شابة، ريحة الطياب شابة. هذه هذا وين ناضت؟ ما اصبح وانا نشوف فيك، روحي تلعبي. قولي والله هذا وين ناضت؟ على بالي كنتي راكده. بديت عزتها. ايه اي نهضر اختي، راني نهضر مع ناسي. خيرت غير بطاطا الصغار. ها واش نزيد نخير، واش نزيد نخير، واش نزيد نخير؟ بطاطا الصغار هذه ماشي صغيرة، كبار كبار كاع كبار كاع كبار. اقسمي الحبة على زوج. حبه على زوج. نحبك، je t'aime عمري، je t'aime je t'aime. باش نطلع على مرامطي، نطلع على مرامطي، سمحولي. مرامطي مرامطي يا اختي المرامط. السردوك ما حبش يسكت، حكموا الطكوك. نقصي الشوربة، نقصي نقصي، خليها طيب بعقلها. اسمعي ما ديريليش ال courgette، ديري لي البطاطا هنايا. واش ندير لك؟ البطاطا ما نحبش ال courgette كاع. قال لك واحد هذه حياة الريفيين طبعا. سمعتي السردوك؟ السردوكي راه هلالي. سمعتي السردوكي؟ اش قلت لك هذه؟ جيت عند راسي وبديت طبق عليا. حياة الريف يا اختي. عندي ضياف، ارواحوا عندي ضياف. جا عندي ويسردك. سمحي لي سرادك كاع يسردك وخطره زوج، هذا لا ما يعرف لا عصر لا مغرب لا والو. راني مقبل ويسردك من مقبل ويعوش عليا. وش تسكني في الريف؟ وين نسكن في الريف؟ شتوذا نسكن في الريف، اعالي الجبال وبالسيف لا تلقاوني. قالكم تكذب، قالكم تكذب. دقيقة نرفد الزوبيا هذه، désolé نرفد الزوبيا. واش قلتولي؟ تحبي الريف وندي السلة تاعي ونروح نجيب البيضات من البحيرة، نجيب البيضات تاعي من البحيرة. يا حوجي قريب نسيت الروز، يا حوجي يا حوجي الروز كي غاية. ندير لك macédoine. ايه الشلاضه، ندير الشلاضه يا اختي بسواتي، ندير الشلاضه في باسينتي، والله غير شلاضه في باسينتي تاع وجهك. تي تاكلي شلاضتي في باسينتي تاع وجهك. voilà المرامط تاعي راهم يطيبوا. المرامطي راهم يطيبوا. حنا الشوربة ماشي كل يوم يا اختي. دينا معاك الفعوش دوك نديك. دوك نديك معايا. نجيب موس صغير، هذا الموس يمكن يساعدني. ما عجبنيش هذا الموس. نخبي الموس، ماشي يبان الموس هكذا بالمغرف تاع القهوة، ما نعرفش ندير بيها اختي. مغرف تاع القهوة نخاف كاش ما نكسرها ولا. مغرف تاع القهوة ما نعرفش ندير بيها. دوك نسيي بصح نحب نجرب. هي في الحقيقة عندي المواس ملاح، ولكن معليش نجرب. ايه مليحة مليحة بالمغرف مليحة، لكن ما تقدرش تهبط للقاع. لا بالقاع ندير الاخر موس بعد نجبد. الموس يهبط للقاع، قلبيها. نقلبها هكذا، نقلبها منا ونكرر. واش بيك؟ وما نحبش نثقبها ثاني، ما نحبش منا نثقبها. كاين يديروها على زوج. اوه دقيقة مرامطين، نتوسوس من الشياط ونتوسوس يا اختي، نتوسوس. شريبتي خلاص ما بقالهاش نطفيها. الشريبه الحمراء قلت لكم نتوسوس من هكذا. في قوانين تيك توك ما يبندوش على الموس الطبخ عادي. قولي والله يطبخوا في ال live عادي. نخاف يا اختي، يا اختي صرات لي مع السيف، صرات لي مع السيف، باناوني direct. شكون اللي ما قالتليش طفي على الروز؟ قريب راح. شفتوا كيفاش ننسى؟ مزية يا اختي، مزية مزية. شكون اللي قالت لي نساتني في الروز؟ مزية عقلي هنا وعقلي من هنا وعقلي من هنا. مزية انا قاعدة موسوسه دايرة تحتي، ما فقتش ما فقتش ما فقتش ما فقتش. يا ربي يا ربي يا ربي. وحدين يديروا الروز خضر في يديروا الروز خضر يتباعوا. قلت لك كاين اللي يديروا الروز تاعهم خضر، انا ما نحبش هكذاك. تلقاي حبه طايبه حبه ماشي طايبه، حبه طايبه وحبه لالا. ها خلطتها مليح، ها مليح مليح. ديري les commentaires، ديريه نص طياب. والدجاجه حطت البيض، حطت البيض، حطت البيض الدجاجة. اختي ما نحبش يقعدوا طيبي طيبين وبعد يقعدوا طيابات باطل. عليه الخسارة، عليه الزول في اللون. واش درتي تحلية؟ تحلية ديال حبيبه كنت راح ندير ومن بعد معاكم نتوما ما كاش الوقت، لازم نزرب. سبحان الله الفعوش انتي واش احتجتي فيها جريوات؟ واش دايرة فطور؟ نروح نشوف نجيب السلة تاعي ونجيب البيض بعد. ديريه نص طياب ويكمل الدولمه. Normal هذه مع الاخر نطلقهم عادي. بطاطا نتوسوس لها نطلقها مع بصح هذه عادي نطلقها شوية. بس ما يطيب لك الدجاج شوية وخلاص. انا ثاني درت الدولمه. قولي والله شكون اللي داروا الدولمه اليوم؟ شكون داروا الدولمه؟ الديك واش تسموه؟ نسموه السردوك، نسموه السردوك عندنا، نسموه السردوك عندنا. هذه طفات، انا طفات، انا طفات. علاه احنا نسموه السردوك يا سعود. هما المشربه ديالي طابت، ما نعرف طابت. قلت الاخرى ما كنتش راكده، كنت نشوف عن بالي كانت راكده، هي كانت تشوف. وين تسكني؟ نسكن في الريف. واش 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 ايا سكتي عليا، سكتي عليا، سكتي عليا. طيب فطور على مريف اختي، تشوفي غير الحشيش والجو، العصافير تزقزق عليكي. حنا ما عندنا هنا ni شاحنات ni كرارس يغبروا عليك، غير الطبيعة، ni شاحنات ni حتى حاجة. كنت شوفوا نهار اللي درت لكم فيديو تاع نهار درت لكم لبست الهندي، درت الهندي وخرجت للطبيعة. شفيتو على داك الفيديو؟ oui ايوا، شفيتي الورد الطبيعة كيف دايرة، كي دايرة. نسكنوا في وسط الطبيعة. دينا برا فطوم شفيت، ايه روعه. ما نسكنش في سور الغزلان، والله ما نسكن في سور الغزلان. هاي شحال من مرة يجبدوا لي سور الغزلان، كون جيت نسكن في سور الغزلان زعما الا قلت لك ما نسكن، زعما الا قلت لك نسكن علاش نحشم بسور الغزلان؟ انا تاع وجهي نسكن في سور الغزلان، ما نسكنش في سور الغزلان والله. عين بسام، دقيقة نطفي، نزيد شوية نطفي عليها. ni عين بسام ni سور الغزلان. نسكن في الطبيعة، انا نسكن في وسط الحقل. انا داري في وسط الحقل. الخضاريه. فكرة مليحة اللي عطاتني هذه المغرف، اقسم بالله غير يعطيك الصحة يا ودي. ما نندمش des fois كي ندير ال live، ما نندمش نطيب معاكم، ولكن ما نندمش ندير معاكم ال live. نسكن في المعيط، تعرفين المعيط؟ نسكن في المعيط، الله يبارك. حركات كردي كردي مليح. اللي عندهم ال crise، اللي عندهم la crise، توحشتيني، توحشك الخير حبي، تحمستي. النية هربت، على النية هربت اختي. يا سقمي روحك، يا اسكتي، يا اسكتي، يا اسكتي، يا اسكتي، يا اسكتي. يا اسكتي، يا اسكتي. يا نور عيني يا بركك ما تخرج، انا وصيتك على الجلبانه انت جبتي لي القرنون. يا نور عيني يا بركك ما تخرج، انا وصيتك على الجلبانه جبتي لي القرنون. نفهم بالنقص. منورين يا اختي، منورين منورين. نحب نقرضها مليح. شكرا يا حبي، شكرا. لقيتي البصل؟ لقيت البصل، لقيت البصل يا اختي، والبصل والبصل، لقيت البصل برعاية ميرا العز، برعاية ميرا العز. non قالك وقيله في الموس في الطياب. انا ما ننساوش نهار اللي باناولي كي كنت في الترك، باناولي ال compte على جال السيف يا حبيبتي. قال لك باناولي ال compte على السيف. كي نقول لك سكته قلبية حكمتني، سكته قلبية حكمتني نهار الصيف، نهار درت ال shooting مع مايكل، حكمتني سكته قلبية على ال compte. تعرفوا تحسي واحد الاحساس، واش نقول لك، باينة تاع دار، والله تحسي واحد الاحساس. شا نقول لك، شتاوذه شتاوذه شتاوذه، يهبل الريف. surtout كي نخرج برا ونجيب لك ونجيب البيضات من عند الدجاجات تاعي، وندي السلة، ندي السلة. انا كي ما عندي ما ندير، ما عندي ما ندير، نخرج قطوطي، نخرج قطوطي، ولا نروح نشوف دجاجتي وفلالسها، نشوف طبيعتي يا اختي. والله على الكيف. منعس قال لي، قال لك منعس فلانه دارت وقالت، منعس والو. ورينا الفلالس يهبلوا فلوساتي، فلوساتي يهبلوا. ماما قالك ما تعجنيش، راني جبت، راكي مريضه. حنونه الميسيو خمم فيك، قالك ما تعجنيش، خلاص جاب الخبز، جاب الكسرة، جاب كلش، ما تعجنيش اليوم، روحي روحي ارتاحي، روحي. دخلوش معايا الكوزينة كاع، روحي. ما نحبش ديك الزريعه نشوفها، ما نحبش، ما نكذبش عليكم، الزريعه هذيك ما نحبش نشوفها، الزريعه هذه ما نحبش نشوفها. هكذا نحبها هكذا. هكذا نحبها هكذا، هكذا تتعمر مليح. ما نحبش شوف الزريعه هذيك. كيفاش نيه، كيفاش نيه هذه، كيفاش نيه؟ انانية، انا مش انانية، انانية عين هنا وعين في المرميطه، bien sûr عين هنا وعين في المرميطه ديالك. خفت الوقت يروح عليا يا حوجي، لي يفتح معكم ال live ما يسلكش يا حوجي. زعما دخلت بكري اليوم يا حوجي، لي يفتح زعما دخلت على الزوج، لي يفتح ال live ما يبردش، 2:30 والقريب 3، هذيك هي. المهم شربتي طابت وطاجيني طاب، قالت لي هادو نديرهم وندير شلافتي وخلاص. استغفر الله العظيم. شطوره شطوره. متزوجة ولا لا؟ لا جاوبيني، مانيش متزوجة خويا ومانيش باغية نتزوج. الى عقليتك عقليتي نتزوج. داركم مطرطقه كيما دارنا normal. الى يما كيما خالتي صالحه قابله، خالتي صالحه الشقلاله، خالتي صالحه الشقلاله. شوفوا واعرة بصح حنينه. شوف والله غير خالتي صالحه الشقلاله واعرة بصح حنينه، اقسم بالله غير حنينه، تحسيها حنينه. نوضي الجيحه نوضي، انا نبغي خالتي صالحه وخالتي حورية bien sûr. الا كانوا صح دايرين هكذاك ماشي يمثلوا. والله غير نفس العقلية معاك، قول والله. خويا جيب داركم ورواح، واش نقول لك، جيب داركم ورواح. اما انا تعرفني en direct، عقليتي شخصيتي راه في ال profil، عرفني. باقي جيب داركم. شحال في عمرك؟ ما قلتليش خويا. نهضروا مور الفطور راني صايمه، الله يسترك، روح روح. مور الفطور نهضروا والله. راني مع البنات دوكا نوري في الدولمه. روح الله يسترك ناعمة. راني صايمه خويا، راني صايمه دركا. عندك باباك؟ جاوبي. bien sûr عندي بابا وعندي يما وعندي خياتي وعندي خالتي وعندي la famille وعندي زريعتي وعندي شجرة تاعي وعندي طاسيلتي، طاسيله تاع طاسيلتي، غير ما نتهادروش. اكتب زيلال في جوجل يخرج لك منين. دير زيلال برك في جوجل، شجرة كبيرة خويا. 12 عام الله يبارك، 12 عام الله يبارك. قالك 34 الله يبارك. انا نبغي صغار 30 29 120 25. نبغيش كبار. اوه شامير كاشمير، شكرا كاشمير، شكرا شكرا. صحة رمضانك، صحة رمضانك كاشمير، كل عام وانتيا بخير، صحة فطورك. وش نقول لك يا اختي، الله يصفي القلوب. هذه كاشمير ما كنتش نهضر معاها. فينا المظهر قلبها حنين يا اختي. صحة رمضانك. يا خ نص الفخذ راح في المرميطه. علاه الفخذ تاعي ذاب. خلاص طفي طفي، فخذي ذاب، ذاب الفخذ. دقيقة طفي طفي هذا، خليه بعدين. شكرا يا حبي، شكرا. مرحبا كاشمير، مرحبا بك كاشمير، مرحبا بك. شكرا يا كاشمير، شكرا. الناس الطيبين قلوبهم برك تعرفيهم قلوبهم، ناس طيبين تعرفيهم قلوبهم والله. فينا غير الهضرة وبعد في القلب هو الصح. انا مبلبل باطل بصح قلبي الله، قلبي ابيض. وشنو هاكي هضري. ما نجيش اختي، نخلي الدولمه والمخريط ونجي. راني جاية. حمزة، ايه حمزة هايل. قالوا لي حمزة راه يطيب. شنو يدير حمزة؟ شوفوا تموت على حمزة اختي حبيبه، تموت على حمزة. حمزة قال لكم راه يطيب في الغربة. نطلعوا حمزة، شوفوا حمزة. اهلا، واش راكي؟ منين من اصلك؟ نطلعوا حمزة. نحبك نحبك نحبك. جيش حمزة، والله تبغيه حبيبه، تبغي حمزة. طلعيه، جيبي حمزة. شو نشوفو دقيقة، نشوف حمزة هنايا الا خرج ليا، parce que ما على بالش ديك خطره مال في يفتح live وما يخرج ليش. خا هذاك فيصل راه فاتح live. علاه ما خرج ليش حمزة؟ ما خرج ليش والله، ما خرج لي والله، ما خرج لي والله. وقيلا مانيش ضيفاتو يا سعدي والله. لا لا ضيفاتو، دايرت له abonné بصح لا ما خرج ليش، ما خرج ليش، ما خرج ليش. شكون حمزة؟ ايه طلعيه، ما عرفتش علاه ما خرج ليش، ما خرج ليش جماعة. راني خايفة نتعطل، ما خرج ليش يا جماعة، بغيت نطلعو non. انا اي صحة رمضانك، صحة رمضانك. طلعي بيلوشي، justement بيلوشي ما عرف واش اسمو ال compte تاعو. اي بصح انا راني غالقه الطلبات، ما يلقانيش، لازم يطلع واحد معاه ولا نشوف كيفاه. انا ما يلقانيش. الصبري تشوفي حمزة، دقيقة تشوفي. في التيك توك حمزة. هو الامي معايا، راني امي معاه والله، غير راني امي معاه. بصح وعلاه ما قدرتش نطلعو؟ وعلاه ما خرجليش؟ والله ما خرج لي. روحي تشوفي بعينك، راني نكذب عليك، راني نحلف بوالله. ايه ها خرج لي الاول، ها خرج لي دوكا خرج. حمزة اهلين. السلام عليكم سيده رزقي. السيد هشام كوكو واش يقولوا له؟ واش راك؟ هشام كوكو، صحة رمضانك. بصح درت لها بزاف. شكل طيب حمزة. راح ندير دجاج في ال four، وراح نتعاند عليك انا التابعة تاعك في الطياب. راح ندير تاع السلق تاع البارح. قول والله عجبتك؟ والله العظيم ها شريت السلق راح نديرو. عجبتك تاع السلق؟ انا نكره البطاطا دايرة كيما هاك. عجبتني. لا سعدينا عملنا. عجبتك صافية؟ عجبتني والله، عجبتني الفكرة، راح نجربها اليوم. هي بصحتك. قال انا اختي تبغيك، قالت لي زربي زربي حمزة فقره الطبخ. اليوم نديرو فقره الطبخ خلاص. وراه استنى تشوف. ابعث جولة امه ما يقولوش كيفاش يعيطوا. accepter هذه الجولة خليهم يعيطوا وانا نطيبوا. علي من ياذن الموس قال لك ما يصرى والو. ما يصرى والو في الطبخ. في الطبخ ما يصرى والو. صافي واش راك دير تاع البارح اللي درتها؟ لا راح ندير السلق تاعك تاع البارح، وراح ندير poulet في ال four، الدجاج في ال four، وش تاني، وندير درت حساء تاع الدجاج aussi. حساء تاع الدجاج. ايه تاع الدجاج soupe de volaille. والله غير مليح استعرف بك. راني عقابها. استعرف بك. طيب خليش يفوتنا الحال. هكذا شي نتوما زادوا لكم ساعة. حنا على 8 تاع الليل يدن، تما عندكم نتوما 7 مع بعض. مع بعض. حمزة واش راك؟ صباح الحمد لله. عندي الملح يا ربي. واش تحكوا لنا؟ نتفرج ال live ولا نطيب؟ تفرجي وطيبي وكبسي ديريهم كاع. ديريهم كاع. انا كنت قبيل قاعد نشوف ال live تاعك وقاعدك اي بعد لقيتها تعدي ساعة، اي قلت انا مازال ما درتش الفطور. لازمني ندير الفطور. انا وحمزة هكذا نطيبوا. تفرجي وطيبي، يسعدها لي داتو. هاي حمزة يطيب. حمزة من نشفالو في الفطار بلا رمضان بلا منا يطيب. حمزة يدخل الكوزينة في النهار في الليل، دائما مسكين في الكوزينة، دائما دائما في الكوزينة، دائما يطيب. ما في تغيير والله، غير دائما يطيب مسكين. خلطها مليح بطاطا ديالي. ايه نسيت ما لبستش الطابليه. انا اليوم الدولمه خلاص طيب la sauce تاعها درك نديرها غير هي طيب مع الاخر. صاي ما كملت كلشي طاب لي، شربتي طابت كلشي طاب. الله شاطرة شاطرة كلشي طاب. هذه برك نحطها مع الاخر، ندير شوية شلاضه وخلاص. هيا راح بزاف والله بزاف. ما راحش الحال اختي، هذا وراهي الخمسة عادي، ما راحش الحال. تم كيما قلتوا لي البارح في الاخرى راح الحال، راح الحال وطابت وكملت وحطيت الطابله تاعي. وما ديروليش هذا stress، راني نكرهو هذا stress. هاد الساعة بنتي ايه ما ديروليش stress. ساعة يطيب فيها، الساعة زليف يطيب فيها. علاه قالت لك حبيبه هذه طابليه ولا couette تغطى بها؟ طابليه طابليه تاع ال mécanicien، بس كنت قلت cordonnier. ما يقيسش كاع حوايجو يا جدك، والو حوايجو كاع ما يقيسهمش. بعد ما استنسختهم وليت عاد تفكرت.